لو طفلك بيكح بالشكل ده يبقى عنده كروب. رقم 1 لازم تهدي وتهدي الطفل. رقم 2 ادي للطفل بوسة كورتيزون 100 مللي جرام فورا. البديل عنها دواء شرب فيه كورتيزون بجرعة 1 مللي جرام لكل كيلو جرام وزن. رقم 3 لازم تستني معاه في البلكونة لمدة ساعة على الأقل في هواء نظيف. رقم 4 ممنوع أي حد إنه ينرفز الطفل أو يخليه يبكي حتى لو كان الدكتور. رقم 5 إذا لاحظت إن الطفل بدأ شفايفه تزرق أو بينهج أو مفيش تحسن بعد ساعة من لبوسة الكورتيزون والانتظار في الهواء فريش، لازم تروح بسرعة على المستشفى. في الحالة دي هياخد جلسة استنشاق بالأدرينالين وهيتحجز لمدة 24 ساعة. لو عايزين تعرفوا معلومات أكتر عن الكروب أو كحة الخانوق شوفوا الفيديو ده.